السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله يا ربي تكونون بخير وصحة وسلامة. رحتوا لمدينة الأحلام لو بعدكم مرايحين؟ إذا بعدكم مرايحين تعالوا وياي أخذكم جولة سريعة بهاي المدينة الجميلة. طبعا هي تقع ببغداد، مجاور مول النخيل. طبعا فكرة كلش حلوة وجديدة، ونفس الوقت هي ترفيهية وتعليمية بنفس الوقت، يخلي الطفل يعني يلعب ويعني يفكر بنفس الوقت. هسه هنا احنا راح اخذ يعني انطيكم فكرة عن كل الالعاب اللي دخلناها بهذه المدينة. اول لعبة هي لعبة الريبورت اللي يتحكمون بيها عن طريق الجهاز، انه تخليه يمشي، تخليه يضحك، تخليه يوقف. حبوها كلش الجهال. بعدين دخلناهم هاي اللعبة، لعبة اللي يعيشون المهن، العفو، يعيشون دور المهندس. هنا راح ياخذون دور المهندس، لبسوا ملابس المهندس وراح يشرح لهم هنا شلون راح يقومون بالدور. باعوا شلون الأطفال كلهم تحضروا ولبسوا ملابس المهندسين. ورا ما يعيشون دور الهندسة طبعا راح ينطوهم، يشجعوهم، ينطوهم فلوس، هي عملتهم اللي هي الميزو. هسه هنا مخليهم راح يعطوهم فلوس، باعوا يقولون فلوس راح ينطونه. فهاي الفلوس شنو راح تفيدهم؟ انه اكو لعبات راح تلعب بنفس هاي الفلوس، يعني انت اذا ما مجمع فلوس ما راح تقدر تدخل هاي اللعبات. هسه ان شاء الله بالفيديو راح اشرح لكم عن هاي اللعبات اللي راح يدخلوها بفلوس. هنا لعبة القيادة، انه انت شلون يعني كأنما تعيش دور السايق راكب سيارة. طبعا هاي همينة بدون فلوس، هم ينطوهم من يخلصون، باعوا انطوهم 10 ميزو من وراء القيادة. هنا هاي لعبة التسلق. هسه هنا راح نستخدم الميزو اللي ربحناه بهذه المدينة. التسلق راح 15 ميزو، هم اصلا جمعوا 15 ميزو فندفعوهن للبنية اللي قايمة على هاي المهمة، وسلقوا ولعبوا هاي اللعبة. وراها هنا هسه دور البوليس، الشرطة، راح هنا يمثلون دور الشرطي، لبسوا ملابس البوليس، انه هم اللي راح كأنما حريق بالشارع او فندق العفو، وهم راح الشرطة راح تقطع الطريق حتى تسمح للأسعاف عود تفوت وتطفي الحريق. ورا ما يخلصون المهمة يرجعون لمكانهم. هنا المرسم، انه انت ترسم شنو شكو شي ببالك، متوفرة كل شي، اوراق واقلام واصباغ. هاي اللعبة همينة على مقدار الرسمة راح ينطوك ايش قد تستحقين عليها ميزو. طبعا العاب كلش هواية والمهن كلها موجودة. احنا يعني على مدار 6 ساعات بقينا المدينة وصاروا ما لحقنا نخلص كل اللعبات اللي موجودة بيها، ما حسينا بالوقت صراحة من قد ما استمتعنا على استمتاع الأطفال بيها. هنا هسه راح يمثلون دور المسعف اللي راح يجيب المريض، ركبوا سيارة الإسعاف وراح يجيبون مريض ويجون. احنا بقينا ننتظرهم بنفس المكان اللي هو يمثل المستشفى. هنا أنا طبعا هاي اللعبة اللي هي بفلوس أيضا، جمعوا ميزوات، أعتقد 10 ميزو لا 20 ما أتذكر، فدفعوهن وراح يلعبوها. كلش حلوة بحيث يعني خلصوا وجددوا مرة ثانية. وقلت لكم هواي اكو فقرات حلوة بالمدينة وفكرة حلوة طبعا وجديدة، اتمنى تروحون وتزوروها وتشاركون بكل الادوار اللي موجودة بيها. وهذا طبعا شي مختصر، قلت لكم بقينا 6 ساعات. مطاعم موجودة بيها على فكرة، اسواق موجودة بيها. ما حسينا بالوقت صراحة، وإن شاء الله إن شاء الله المستقبل همينا نرجع نزورها حتى نكمل بقية اللعبات اللي بيها. أتمنى عجبكم الفيديو، وإذا عجبكم لا تنسون تخلوا له like واشتراك. bye، في أمان.